جمالا، أحب الجمال وإن لم أنله، وأعشق سهم الهوى لم أسله. أكان الذي بيننا حضن ود، أم الوهم صار بجنبي يلهو؟ أموت بطعنة حسن وأرضى، ولا أبغض اللوم مهما يقله، وأكتب للحب شيئا مثيرا، وأجمل شعري ما لم أقله. 2. في بيت الحب بنى جدي، وأقام أبي فكساه سنة، وبثوب العرس أتت أمي تحلم بالشمس فكنت أنا. 3. وألبس عند الشتاء الكثيرة، ويبقى الصقيع بغير انتهاء، وأعجب حين أرى في المسير نساء يسرن بنصف الرداء. فهل نحن جنس يحص الفصول، وحواء جنس بخط استواء؟ عندما قالت أحبك رد قلبي إنني ألف كذلك، فتسنت في دلال والزواج رد عقلي. من هنا تبدو المهالك، إنني في الحب أهلي بينما تبغي الزمالك. بعد عناد قالت قبل، قلت أقبل. بعد القبلة قالت أحمق، قلت لماذا؟ قالت بعد القبلة ماذا؟ قد قال لي يوما أبي هذه الوصية، اجعل كلامك يا بني حديقة أو بندقية، واختر طريقك، لا تكن ما بين بين، ولا تكن في السرك ممسوخ الهوية. فاخترت ترويض الوحوش، وها أنا بالغدر أطعن يا بهية. أنا لست مستاء كأي مناضل في الدرب، يعرف كم يواجه من فلول البربرية. يكفي بأني واقف قد مت لم أخن القضية. أأنت الطبيب فقلت المثال وما من مثل. أأنت الطبيب فقلت المثال وما من مثل. وفيما التخصص قلت الغزل، وفيما الهواية قلت النساء إذا كن مثلك زرفا ودل. فقالت تغزل، فقلت الجمال الذي ملء عيني أراه بلطف أمامك تمل. فأعجز كل الحروف اندهاشا على أن تصور هذا الذي فيك يا فتنتي مختزل. فلا النثر يجدي ولا الشعر يجدي ولا الرسم يأتي بوصف شفيف لهذه المقل. أشاعر أنت؟ فقلت من الآن أكتب ما يعتريني، وأرسم كونا يضاهي العسل، وأنقش في كل ركن غراما وقلبا وسهما وحرفين من حلمنا بالأمل. وأقسم أني مصاب بسحر يذيب الحديد إذا ما رأيت امتثل. فقالت رويدك كم قلت قبلي كهذا الكلام الذي لا يمل. تبسمت قالت وفيك الوسامة لا تحتمل. فضاع الكلام الذي كان جسرا لدرب جديد بطعم الهبل. أخيرا أنا ليس لي حزب ولا أدنى انتماء للسياسة، وبنات أفكاري نبوءة قريتي خضراء طازجة بلا أي انتكاس. ولأجل عينيك اللتين إليهما تهفو القلوب وتنتشي فيها الحماسة، ولأجل هذا الصبح في الوجه المطل ببسمة والقلب زنبقة وماسة، أعطيك أغلى ما سأملك يا حبيبة عمرنا، أعطيك صوتي في انتخابات الرئاسة. شكرا لكم.